سلام البنات، سمحوا لي. رجعت، درت واحد لا فيديو اخر حيت تفكرت واحد الحاجه انني درت واحد المشروب عجيب. هو هذا غادي نحطو لكم. وهذا نتاع الضعف. انا كنت كندير 80 كيلو، وليت كندير 55 كيلو في 3 موا حتى ما نطيب تعجب فيا بلا ريجيم بلا والو. ولكن حيدت عليا غير الخبز، وليت كناخد ناكل خبز كومبلي، ولا هذاك الخبز كاري كومبلي اللي كيكون عندكم. حتى من غادي نشارك معكم حتى الخبز كيفاش تعجنوه كومبلي، او لا خبز صحي ما كيغلطش. المهم عندي بزاف نتاع لي غوسيت نشاركهم معكم. هو غير دابا حيت درت هاد لو تي هذا، قلت علاش لي ما نشاركوش معكم وتستافدوا حتى نتوما. مزيان مزيان مزيان. يعني كديري اي تي عندك ليبتون، اللي كان عندك تي نوار. كاين هنايا بون كي غيكون حتى في المغرب كاين دي ساشي فيهم بوم كانيل. تي نوار بوم كانيل كاينين. تي افيك لو ريغليز. بون يا بلان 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 تاع لي تي. بون انا ما كنخير لكمش ان تي، انا كندير نيمبورط كيل تي، وكندير معاه العسل، وكندير معاها البنات القرفه بودغ. كندير معاها هذا القرفه بودغ، وكندير معاها معلقه كبيره نتاع خل التفاح. ماشي خل التفاح نامبورط، خل التفاح يكون بيو، ولا يكون من عند بون يكون عند شي محل يكون 100%. يعني خل تفاح ما يكونش فيه لاسيديتي، وما يكونش فيه لا شيميك. يعني تقراو من مورا القرعه غادي تبان لكم. قسما بالله البنات الا سي لا ميور روسيت للضعف. وقلت نشاركها معكم حيت فكرتها دابا، حيت قبل ما الناس درتها، وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. هادي بالنسبه للبنات اللي بغاو يضعفوا. هادي مني انا زعما سي غارونتي من عندي انا. وبالنسبه للبنات اللي بغاو يغلاضوا، ما عليكم غير غير بلا لوفور دو بيير. لا لوفور دو بيير كتغلظ. هادي انا خديتها لشعري ولوجهي، كنشربها. مي كاينه غير ان كومبريمي باغ جور كتغلظ. مي باش تاخدي واحد يعني باش تزيدي في لو بوا مزيان وتغلاضي، خدي الاخرين. كتكون واحد لاباط كبيره، وكتكون عندك كتكون عندك 9 كومبريمي باغ جور. نسيت على سميتها، مي غادي نجيب لكم سميتها ونكتبها. 9 كومبريمي باغ جور كديريهم في كاس، وكدير عليهم جي دورانج، وكتخليهم تيذوبوا كتشربيهم. هذيك افيكاس كتغلظ، لان فيها الشعير، فيها لا لوفور دو بيير، ما تسمعوش لا لوفور دو بيير يسحب لكم حرام ولا شي حاجه. نو، لا لوفور دو بيير سي اون بلانت. يعني c'est une plante, c'est une champignon. يعني ça n'a rien à voir مع الحاجه الحرام. نو، انا كنوريكم الحاجه المزيانه. ومازال ندير لكم بهذا لو فيور دو بيان، غندير لكم دي ماسك للشعر. يعني كتصلح حتى للشعر ماسك، وكتصلح حتى الماسك للوجه. المهم انا غير درت هاد لا فيديو فيت في باش نوريكم الغلط والضعف. ويا البنات، انا في لا فيديو ان شاء الله الجاي غادي نوريكم لي كريم ولا روتين اللي كندير في وجهي. ولكن غادي يكونوا دي كريم فيت ميزون، يعني دايرهم انا بيديا. وغادي نوريكم عاوتاني لا كريم اللي صنعاها بيدي الفم نتاعي، باش ما يبقاش يتقشر وكيبقى كيبري. وعاوتاني انتي ولا دوز اللي كديري، يعني درتي دوز خفيفه في فمك كتولي داك الغوز بارد، درتي جهدتي شويه كيولي غوز، جهدتي بزاف كيولي حميمر. مي ما كيفوتش داك ما كيديرش داك الاحمر احمر احمر يعني مزعزع. ولكن كل وحده عاوتاني وكيفاش كتبغي لا كولا. يعني باش نقول لكم انه كيدير 3 كولور زويونين. واحد درتهم في لي بو، ودايرهم في الثلاجه. وهذاك لا كريم تاع اللي غادي نوريكم تاع نوي
واعره وزوينه هي اللي كنستعمل. وغادي نوريكم واحد لاباغاي ديرمارولور يعني كتعرفوها، هي اللي كندير انا، وغنوريكم شنو كندير من بعدها. يعني كتلقاوها في امازون. وغادي نوريكم الزيوت المفضله عندي للشعر، وهما تاني هما اللي درتهم لي كريم تاع الوجه، ودرتهم لي كريم تاع فمي اللي كنستعملهم لكل شيء، وكنستعملهم حتى الكوماج لذاتي. وغادي نوريكم حتى الكوماج نتاع لابو. يعني البنات، حنا العيالات كنساو راسنا. انا مني وجبد البنات، انا نسيت راسي بزاف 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 مع الولاد، مع هذا نسيت بزاف راسي. كان ولدي غادي يقلب لي لو تي ما شافوش، سمحوا لي البنات. يعني كما قلت لكم انا ماشي ظلمت راسي، مي نسيت راسي. يعني لا محمد رسول الله، المراه كتجي واحد لو مومون كتنسى راسها. كيجيك واحد الاكتئاب. انا دزت منها، يعني ما كتبقايش باغا ديري حتى شي حاجه، صافي كتطلع لك الحاجه في راسك، يطلع لك لي ماسك. انا بغيت ندير بصراحه انا درت هاد لاشين هادي بالضبط، باش باش نتعاونوا، وباش نفيقوا بعضياتنا، وباش او ميم طون باش سميتو سمحوا لي يا ولدي، وقت النعاس نتاعو يعني قاعد باش نفيقوا بعضياتنا. وما ما كنت باغا نكتب سي اون شين المعكازات والمعكازين، مي خفت الناس تفهمها غلط. مي سي فغي راه انا درتها الناس اللي كتعجز دير لي ماسك، الناس غادي نبقى معاكم حتى ديروا لي ماسك لوجهكم وديروا ماسك لشعركم، وغادي نوضكم حتى تقعدوا. لان انا غادي نوريكم الطريقه كيفاش قعدت. انا راه كانت غير ناعسه، ما باغا ندير والو يعني. ما كنصايب وجهي، ما كنصايب شعري، ماشي ما كنصايبوش، ما زعما لي ماسك ما ديهاش فيه. تتلبسي نورمال عادي، ولكن من ضعفيت وليت ديها في راسي، وهذا حسيت بان شونجمون يعني. ماشي زعما كاع غادي يعني كل وحده ولا لاج نتاعها. انا لاج نتاعي في شكل، وحده اخرى غتكون لاج نتاعها في شكل، وهذا. مي انا كنهضر على الناس اللي فريمون عندهم الوليدات، ولا حتى دي جون في، يعني اللي كتكون صافي ملات، كتكون ماله نتاع الحياه، كتكون لا روتين اللي كدير اليوم كتعاودو غدا، صافي ما كتبقاش عندها واحد الاهتمام بنفسها ولا بذاتها. والبنات، واحد النصيحه نقولها لكم وبالتجربه، اون فوا راه غير بسيشيكمون، اون فوا كتصايبي شعرك وكتديري ماسك لوجهك وكديري داك العكيكر بحال دابا انا اللي قلت لكم درتو، ولا اي حاجه عندكم يعني بدا كديري غير عكيكر خفيف وكتصايبي شعرك، كديري له ان بون ماسك وكتغسليه وكديري له السيشوار ايتو، سبحان الله بسيشيكمون كيعطيك واحد كتولي باغا كتولي باغا تخرجي، كيولي عندك واحد لونفي تحكي، كيولي عندك واحد لونفي انك بحال كتحسي براسك قويه. داكشي راه داك اللي قلت لكم، داكشي راه بسيشيك البنات. على داكشي انا درت هاد لاشين. على داكشي قلت لكم انا ماشي كنقلب على بزاف لي زابوني ولا. انا درت هاد لاشين غير باش نتعاونوا البنات ونكونوا يد وحده، وسميتو نحيدوا العجز منا. وسورتو هادو لي مامون، هادو اللي زعما فريمون نساو راسهم بزاف وما بقاوش كيديوها في راسهم. وغادي نعطيكم واحد لو غوماج واعر حتى هو لذات اللحم، يعني ساهل مال ما فيه حتى شي حاجه، يعني واعر. غادي نعطيه لكم حتى هو منين دوشو. يعني ما غاديش نبقى كل فيديو نقول لكم حاجه ونخليكم تستناو الفيديو الاخر. انا كل فيديو غادي نعطيكم 3 د الحوايج نتاع الشعر، نتاع الوجه، نتاع اللحم. ومن بعد ديك الساعه البنات اللي طلبتوها مني غادي نحطها في الفيديو تاعي. ولكن ان شاء الله غدا ان شاء الله ولا لاندي غادي نحط لكم الزيوت المفضله نتاعي، والزيوت نتاع اللي كنستعملها في كل شيء. يعني ما نكذبش عليكم، انا ماشي شي وحده اللي نقول لكم كنشري هذه نشريها، لا غادي نوريكم الزيوت اللي كنستعملها في كل شيء، في الشعر، في لابو، في الوجه، في لي كريم تاعي اللي خلطت اللي درتهم ميزون. بزاف د الحوايج. ويعني
يعني افيكاس وناتوريل، وكتعرفي راسك شنو كاين لداخل، يعني فدوك لي برودوي كتعرفي شنو كاين. حتى دابا والله العظيم يعني كنكون زعما باغا نبان لكم. درت ديرماغولور قبيله، وانا راه اكبر معكازه، راه زعما راه كنبقى نوض راسي غير بزز، ولكن دابا الحمد لله. وغادي كيما قلت لكم غادي نديرو يد في يد، وغادي نتشجعوا وكل وحده تشجع الاخرى. انا درت الديرماغولور قبيله، ودرت ان ماسك ابخي، وغادي نوريكم لو ماسك اللي كيدار ابخي، ونوريكم اللي كيتشرى الديرماغولور. انا طحت في واحد لوفر والله العظيم، الا صاحبتي شراتو ب 30 اورو، انا شريتو غير ب 2 اورو، يعني هي 400 درهم تاع البلاد. في امازون. و 3 اورو تاع لي فري باش جابوه ليا، يعني تقام عليا ب 5 اورو. كنظن انكم سمعتوا به. درت الماسك، درت ان غوماج افون درتو هو، ودرت ان بون ماسك نتاع الدار. درت ان بون ماسك نتاع الدار، وملي غسلت وجهيتو درت الماورد في وجهي، ومن بعد درت لا كريم هذيك اللي صنعت نتاع الليل، حيت فيها لا فيتامين سي ما نخرجوش بها. ومن بعد غنوريكم حتى لي كريم اللي درت نتاع اليد، والكوماج اللي كندير ليدي وكلشي. وهادشي كله اللي تنقول لكم، راه الا عرفتوا العمر نتاعي وريتكم وجيره ما غاديش تعطيوني العمر نتاعي. قال لك شكر راسو. ما كنشكرش راسي. عودتي غير كنضحك معكم وصافي، والله يخلينا ديما ضاحكين البنات. وزعما انا جيت زعما غير باش نتوانس، وراكم عارفين الغربه وما عندي حد صراحه، واخا كيما قلت لكم عندي عائلتي وهذا كل واحد يعني راه الدنيا تبدلات البنات، كل واحد كيضرب على راسو، كل واحد كيعرف غير راسو. يعني ضربت على الزمان بوحدي، ضربت هاد الغربه بوحدي، ما لقيت لا حني الله رحيم الحمد لله، لقيت راجلي، لقيت الاخت نتاعي يعني اللي كنشكرها من هذا المنبر، والله يخلي لها وليداتها حتى هي ويخلي لها راجلها. يعني اللي وقفني واللي ساعدني الصراحه هو راجلي، يعني دزت من بزاف تاع المحن وهذا، ولكن كان هو صعيب معايا شويه باش نتقوى وباش نوض ونتقعد وهذا، ولكن في الاخر عاد فهمتوا علاش دار هادشي كله. حتى هو كنشكرو من هذا المنبر، وكنطلب منه السماحه لانني كثرت عليه بزاف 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 بزاف. وكنشكركم بزاف البنات، وكنشكر صحاباتي حتى هما كيما شكرتهم قبيله، كنعاود نشكرهم بزاف. كما تيقولوا الله يخلينا على صباغتنا. وان شاء الله مازال تعرفوني بزاف، ومازال تعرفوا عليا ومازال نبان لكم، مازال ان شاء الله نوريكم ندير لكم دي غوسيت في الدار تاع الماكله تاع مازال جاي رمضان الحمد لله، غادي نوريكم دي غوسيت يعني الجيريان تونيزيان ماروكان اللي بغيتو تاع عاوتاني لو غوسيت تاع فرنسا تاع الايطالي، باسكو انا كنت عايشه في الايطالي قبل. المهم عندي بزاف من نوريكم، ولكن انا ما غاديش نوريكم الحاجه اللي انا باغا. انا بغيت نتوما تطلبوا مني، ونتوما اللي غادي تقولوا لي، وانا غادي نحط اللي بغيتو غادي نحطو ولا يحشمني معاكم. المهم البنات نخليكم، باسكو درت فيديو قبل وتفكرت قلت غادي نشارك معاكم هذيك نتاع الظرف، ونشارك معاكم هذه نتاع الغلط، ومازال غادي نلقى لكم واحد لا غوسيت نتاع الغلط. يعني هذه لو فور دو بيغ حيت لقيتها عندي، وقلت غادي نشاركها معاكم، لان انا غلطاتني بصح غلطاتني وقطعتها، وبقات عندي لابواط وقلت نوريها لكم. المهم البنات خليت لكم الراحه، ونخليكم على خير واستناوني في لا فيديو اللي قلت لكم غادي نوريكم كاع لا روتين تاعي والزيوت اللي كنستعمل. و ميم طون خليو لي لي كومونتير نتاعكم نتاع شنو بغيتو بالضبط. والله العظيم البنات الا غادي نخلطها حداكم وغادي نديرها حداكم، وربي شاهد عليا، حتى شي ماسك وحتى شي خلطه ولا حتى شي حاجه ما غادي نديرها الا وانني مجرباها شهور وشهور البنات، وتكونوا هانين من هذه الناحيه. المهم تصبحوا على خير وسميتو، وكان كنقول لكم على فيديو بروشان ان شاء الله. ومرحبا بكل وحده في لاشين تاعي، ومرحبا بكل وحده بغات شي حاجه، مرحبا بكم. واخا ما غاديش تطلبي شي حاجه بغيتيها في لا فيديو، بغيتي عندك شي مشكل بغيتي تحكي ليا انا موجوده. عندك شي بروبليم قولي لي انا موجوده، بغيتي مساعده انا موجوده. اي حاجه حتى من مساعده ماديه انا
انا موجوده. المهم ماديه ومعنويه البنات بجوج، يعني خاصنا نكونوا يد في يد كما قلت لكم. المهم البنات خليتكم على خير عاوتاني مره اخرى. ما سخيتش بكم بصراحه، واخا مازال ما تعرفتش عليكم، ومازال ما عنديش البنات في لاشين تاعي. واخا هكاك سبحان الله قاعده نهضر بحال عندي البنات وهذا المهم تهلاو في راسكم. على فيديو بروش ان شاء الله. باي باي.